بالرجوع حوالي 10 سنوات إلى الوراء، كانت شركات الهواتف النقالة تضع في أجهزتها منافذ USB بمعزل عن منفذ الشحن، مما يعني أنه داخل علبة الهاتف ستجد بالإضافة إلى الشاحن والسماعات كابل USB. بالطبع كان يقتصر دوره على توصيل جهازك فقط مع الحاسوب. بعد ذلك عمدت الشركات لدمج منفذ الشحن ومنفذ USB ليصبح دور كابلات USB 2 في 1، أولا الشحن وثانيا نقل البيانات، مما يعني بالطبع أن استخدامك لهذا الأخير سيكون مكثفا، وهذا سينتج عنه تقليص العمر الافتراضي له، وحينها سيكون شراؤك لكابل آخر أمرا محتما. لكن هل سيكون بنفس جودة الأصلي؟ بالطبع هنالك كابلات بجودة عالية، لكن الجودة مقابل السعر. لذلك حلقة اليوم سنخصصها لمعرفة كيفية إصلاح هذه الكابلات والاستفادة منها لأقصى مدة ممكنة بدل رميها. والنموذج الذي سنشتغل عليه اليوم هو كابل USB Type C، حيث سنقوم بتقطيع الأجزاء التي لم تعد صالحة وتلحيم الأسلاك السليمة في مكانها، والتحدي يكمن في كيفية فتح هذه الرؤوس مع المحافظة عليها. لكن الأمر بسيط جدا، فقط عليك بالقليل من التأمل في هذا الرأس جيدا حتى تتعرف كيفية تركيبته. وهنا سأستعمل القاطع لإزالة هذا الغطاء وكذلك البانس، لكن بالطبع مع أخذ الحيطة والحذر عند استخدام مثل هذه الأدوات، وفقط مع القليل من المجهود سنقوم باستخراجه بسهولة. ثم نقوم بتقطيع الكابل حسب المسافة المناسبة. تلاحظون هنا بأن الأسلاك هي ذات جودة عالية، خاصة السلك الأحمر والسلك السالب، لأنهما المسؤولان عن الشحن، أما السلك الأخضر والأبيض فهو المسؤول عن نقل الداتا أو المعلومات. نقوم الآن بفتح هذه القطعة والبحث عن مكان تلحيم الأسلاك إن كان هنالك مكان مخصص لذلك. وتلاحظون كيف أن هذه الأسلاك يتم تركيبها بالعناية فائقة، وأن طريقة تركيبها هي طريقة احترافية. وبعد إزالة القطعة الصفراء البلاستيكية ستلاحظون بأن تقنية المستعملة في تثبيت هذه الأسلاك لا تعتمد كليا على التلحيم، وإنما على الضغط لتثبيت الأسلاك الأحمر والأبيض والأخضر، أما السلك الرابع فقد تم تلحيمه، وهذه الطريقة لن تجدها أبدا على الكابلات الرخيصة، وهذه نقطة إيجابية ستسهل علينا عملية الصيانة. لكن قبل ذلك ينبغي علينا إخراج هذه القطعة السوداء الموجودة في الخلف وإدخالها في مكانها الجديد. لذلك سنعمل على استخراج الأسلاك المتبقية داخلها بواسطة البانس، ولا ننسى أيضا إضافة الغشاء الخارجي أو الغطاء الخارجي لنحصل على هذا الشكل في النهاية. كذلك نستعمل الكاوية لاستخراج هذه الأسلاك لأنها الوسيلة الآمنة، لأنني قمت بتقطيعها حتى أتمكن من إدخال القطع البلاستيكية إلى مكانها. بعد ذلك كما قدمنا ستكون عملية الصيانة سهلة جدا، لأنه لن نحتاج إلا لتلحيم سلك واحد، أما الأسلاك الأخرى فسنقوم بإدخالها في القطعة الصفراء. بعد ذلك نقوم بتلحيم السلك الرابع في مكانه. وعملية التلحيم فهي عملية سهلة جدا، يكفيك استعمال المكواة والقليل من سلك التلحيم وتقوم بإرجاع هذا السلك إلى مكانه. الآن نقوم بإضافة القليل من الغراء حتى نتمكن من إلصاق القطعة البلاستيكية في مكانها، ونقوم بإرجاع كل شيء إلى مكانه، وهكذا نكون قد قمنا بإصلاح هذا الجزء الأول من الكابل. أما الآن فلم يبقى سوى إضافة القطعة المعدنية إلى مكانها، لكن قبل ذلك سننتقل إلى مرحلة أخرى وهي إصلاح الجزء الآخر من الكابل. لأجل ذلك سنتبع نفس الخطوات والمراحل لفتح الرأس الثاني وتقطيع السلك وكذلك تلحيم الأسلاك، مع فرق بسيط هو أن طريقة تركيب الأسلاك هي وسط التلحيم الأسلاك الأربع. ولا ننسى كذلك تغطية هذه الأسلاك التي قمنا بتلحيمها بمادة عازلة كغراء الشمع مثلا، فهذه قطعة صغيرة من غراء الشمع، وإضافة القليل من الشريط اللاصق، وذلك لمنع أي تماس عند إضافة القطعة المعدنية فوقهم. نقوم الآن بإضافة هذه القطع وتركيبها إلى مكانها، وذلك باتباع نفس الخطوات والمراحل التي تبعناها عند إزالة هذه القطع. ولم يبقى الآن إلا إضافة الغطاء الخارجي، ونقوم بدفعه جيدا بواسطة البانس حتى يتم تركيبه بشكل صحيح. وعليه نكون قد قمنا بإصلاح الجزء الثاني من هذا الكابل، وهذا هو شكله النهائي. تلاحظون بأنه تم إصلاحه بطريقة احترافية جدا. لم يبقى لنا الآن سوى إضافة القطعة المعدنية إلى الرأس الأول بهذه الطريقة وتركيب الغطاء الخارجي، وهكذا نكون قد قمنا بإصلاح الكابل بطريقة احترافية. كما يمكن استعمال البانس أيضا هنا لتثبيت الغطاء البلاستيكي جيدا أو بإحكام، مع العلم أنه يمكنك اتباع نفس الخطوات ونفس المراحل لإصلاح جميع كابلات الشحن، سواء تعلق الأمر بتايب سي أو مايكرو اس بي. وكمرحلة أخيرة وهي أهم مرحلة، ينبغي علينا أن نقوم بتجربة هذا الكابل هل يعمل أم لا. وبهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم. آمل أن ينال موضوع هذه الحلقة إعجابكم، وشكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.